ماهيش عند العائلات كل ولا عند الناس كل، يعني فئة معينة اللي تحب تتباهى وتزوخ. Bien sûr، في الاعراس aussi تلقاهم يعاندوا، تلقاهم يفوخوا، كل ما يشوفوا كل ما يزيد يزوخوا، يزيدوا فيها شويه. الزوخ ماهوش، انا نقولها للجزائريين، الزوخ ماهوش عيب. الانسان كيحب يزوخ يزوخ على روحه، ولكن ما يكثرش. انا نزوخ، الناس كاع تزوخ، نحبوا نظهروا bien. كل واحد وكيفاه رايه في المجتمع هذا، كاين اللي صح يفوخ وكاين اللي normal. النسوي فيهم وعليهم، كاين اللي يمشي قد قد، كاين صح اللي يفوخ. اخويا، كل واحد كيفاش العقلية تاعو، كاين اللي ما تواضع، كاين اللي ما يزوخش، على حسب العقلية تاعو، على حسب وكاين يزوخ يقول لك انا هو ما بلادو ما حوساش. انا الحمد لله حوست، شفت البلدان، ما كاش كيما بلادي. رحت l'Europe، رحت البلاد العربيه، رحت المروك، كاين رحت المغنيه، رحت وهران، مستغانم، شلف، غليزان، قسنطينه، الله يبارك، بسكره، الجزائر العاصمة اللي انا عايشين فيها. لا لا، بلادنا ما شاء الله طول حقها فيها مدار، ما شاء الله كاين بلايص ملاح.